كل عام وانتم بخير. انت بخير. صحة وسلامة. جميعين. عيد الأم. كل عام وانتم بخير، ونهني كل أم عراقية بمناسبة هذا العيد، ونهني العراق كليته والعالم كليته بعيد الأم، ويخلي الأمهات إن شاء الله ويرحم الميتين. احنا عندنا هدية مقدمة من قناة التغيير. شكرا. بمناسبة عيد الأم. نشكركم عيني، جزاكم الله خير، وإن شاء الله يحفظكم ويحفظ العراق من شمال للجنوب، وإن شاء الله. شكرا جزيلا، وكل عام وأنت بألف خير. وأنت بألف خير، صحة وسلامة، يحفظ لك الأهل إن شاء الله. شكرا جزيلا. الله يسلمك. بمناسبة عيد الأم، خل أقعد يمك. كل عام وأنت بخير. وأنت بألف خير. صحة وسلامة. الله يسلمك. بمناسبة عيد الأم احنا قدمنا لك وردة. شكرا جزيلا. ويا الوردة اكو هدية مقدمة من قناة التغيير من الدمشقي، كيكة بسيطة. كيكة بسيطة. أشكرك. وحابين نفرحك احنا. شكرا لعينك. كل عام بألف خير وجميع أمهاتنا بألف خير. إن شاء الله. واكو شغلة أريد أسويها أني. الزمي هاي. أني أول مرة راح أجربها. شكرا جزيلا. كل عام وانت بألف خير. وانت بألف خير. شكرا جزيلا. صحة وسلامة للجميع. شكرا جزيلا عن الجيل ان شاء الله راح تطلع لنا اياه. شكرا لعينك. الله يسلمك. شكرا شكرا. تقبلين تاخذي من عندي هالورده؟ العفو، مال شنو؟ هاي مال عيد الام. شكرا جزيلا. كل عام وانت بخير. وانت بألف خير، واني من طرفي اهني كل ام عراقية، لان كل ام اكيد ساهمت بهذا الدور وتعبت وسهرت وضحت من اجل اولادها. شكرا جزيلا. واكو هديه ثانية مقدمه من قناة التغيير الفضائية. شكرا شكرا. هاي شكرا هديه جزيلاً. بسيطة. كل عام وانتم بخير، صحة وسلامه. بمناسبة عيد الام. اهلا وسهلا يا اهلا بيك. الله يخليك ويحفظك. الام ماكو مثلها. اي والله. والله العظيم. فدوى لعينك. الله يسلمك. حبينا قدمنا لك هديه خلال قناة التغيير، وهاي ورده. الله يسلمك. تقصرون يا هلا بيك، اهلا وسهلا. شو تريد؟ قول لها كل عام وانت بخير. قول شكرا شكرا. يلا شكرا. اهلا اهلا. يلا قال لي اهلا. شكرا جزيلا. الله يسلمك عمري. الله يسلمك. الله يخليك. عندنا مشاهدينا الكرام مستمرين وياكم بيوم عيد الام العراقية، ونشوف النساء اللي موجودات يستاهلن كل خير ان شاء الله. السلام عليكم. كل عام وانتم بخير. هاي وردتك. كل عام وانتم بخير. بألف خير. ممنون. صحة وسلامه. علينا وعليكم ان شاء الله. شو تقولين بهذا اليوم؟ كل عام الشعب العراقي بألف خير، وإن شاء الله صحة وسلامة والعافية والأمن والأمان. إن شاء الله سنة خير على العراقيين، وهذا عيد نيروز وعيد الأم، مناسبة العيد هذا نوجه. احنا حابين نقدم لكم بعد هدية من خلال قناة التغيير. قناة التغيير. من خلال ممنونين. صحة وسلامة إن شاء الله. أشكرك أمي. يا رب نتمنى لكم طولة العمر. حبيبي أشكرك، الله يحفظكم. هاي كيكة مقدمة من قناة التغيير الفضائية، وعندنا ورد. هاي الكلهم عراقية إن شاء الله. هاي وردة وهنا وردة. حبيبي أشكرك أنا. شكرا جزيلا. الله يطول بعمركم. على كيفك؟ يلا طيها الماما. قولها كل عام وأنت بخير. كل عام وأنت بخير. شكرا حبيبتي. هاي الكيكة مقدمة من قناة التغيير الفضائية. كل عام وأنتم بخير. بخير. صحة وسلامة. احنا نريد نعطي لستة وردة بمناسبة عيد الأم. تسلم تسلم. هاي الوردة. أشكرك. شكرا وشكرا لأن أنت ربيتي وتعبتي. اي والله. ونريد من عندك شغلة. تفضل. هاي الهدية مقدمة من قناة التغيير من حلويات الدمشقي، أريدك تقدم لي إياها بمناسبة عيد الأم. أول شيء أنا أشكر قناة التغيير على هذا اللقاء الحلو وعدم إهمالهم دور الأم في هذا المجتمع، لأن دور الأم كبير جدا وكلنا نعرف به. كان هذا فيديو بسيط مقدم من قناة التغيير الفضائية، تحية حب وإجلال إلى كل أم عراقية بمناسبة عيد الأم، نقول لهم كل عام وأنتم بألف ألف ألف خير.